بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ميعادنا مع صينيه البطاطس البسيطه قوي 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 وسهله قوي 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 من جوه البيت. اوفر اكله بقدم لك الفكره ازاي تعمليها. هتدوري في ثلاجتك على اللي عندك، هتجمعيها، هتعمليها وان شاء الله تعجبكم. ودلوقتي الى الخطوات. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده اوفر اكله بتستغل ارخص الحاجات في السوق واوفرها، وهي البطاطس. ومش بس كده، انا النهارده البنات الصغيرين اللي هم يعني في المطبخ جداد وعندهم شويه تعثر مادي وكده، فبقول لهم بصوا في الثلاجه وطلعوا منها اللي موجود. انا عن نفسي بقى عملت كده زيكم عشان تشوفوا انا بعمل ايه. بصيت في ثلاجتي لقيت عندي بطاطس، لقيت عندي صدر فرخه واحد مستوي، وجبت قلت خلاص هعمل صينيه بطاطس بصدر الفرخه ده، مش باكتر من كده، وامشي يومي. وده الكلام ده ليكم انتوا بالذات الصغيرين مش للكبار، الكبار مرتبين نفسهم خلاص. جبت بصله خرطتها طرنشات، حطيت عليها ملح وفلفل، ملح وفلفل، وبعدين هفرك البصله دهيت بالملح والفلفل ديت كويس. انا هعمل لكم اقرب حاجه. خلاص هفركها بالملح والفلفل. بسم الله الرحمن الرحيم. لو تشوفوني اهي هفركها كويس. والبطاطس مقطعاها طرنشات، البطاطس يا جماعه مقطعاها طرنشات. هفرك البصل بالملح والفلفل كويس، تفكك من بعضها كده. بسم الله الرحمن الرحيم. وحطيت البصله بعد ما فركتها وهقلبها مع البطاطس. الحاجات دي يا بنات ممكن تعملوها يوم في الاسبوع كده. دوري جوه كل 4-5 ايام في الثلاجه اللي عندك متبقي واعملي منه اكله. ما تخليش مشكلتك هي المصاريف والاكل وكده، عشان تبقى حياتكم سعيده مع اولادكم ومع ازواجكم. ماشي. انا اهو فركت اهوت. انا عندي ربع فرخه لقيته في الثلاجه اهو، هستعين بيه. هدخله في النص كده واحط حوالين منه البطاطس. مش عارفه شايفينها كده ولا؟ احط حوالين منه البطاطس بحيث يبقى هو ايه، مغروس جوه شويه كده جوه البطاطس اهو. واخلي البطاطس ايه، خط كلها مستوي، ما تبقاش واحده موجوده في حته وواحده تانية في حته تانية، عشان تستوي كلها في وقت واحد. هنا بقى عامله ايه، 4 طماطميات وضربهم في الخلاط مع فلفله رومي كانت عندي. اللي عندي بحطه واللي مش عندي ما بحطوش. 4 طماطميات اهم ضربهم في الخلاط وفلفله رومي عشان كان عندي. هعمل ايه، هصبهم على البطاطس بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى ربع الفرخه اللي موجود عندي. وعلى فكره ربع الفرخه ياكل فردين كويس، يعني ما شاء الله الفرخه شوف تبقى قد ايه، اكبر ما فيها الصدر. اوكي ادي كده اهوت. بعد كده انا نسيت احط شويه سكر على الطماطم، هرشهم مش حاجه عشان الطماطم يعني سكر، انا نسيت فهرشهم. انا بضربهم مع الطماطم بس نسينا، مفيش مشكله. هعمل ايه بقى، هجيب يا شويه ميه يا شويه شوربه، هي ايه كوبايه، انا عندي شوربه هحطها. بسم الله الرحمن الرحيم. ما عندكش شوربه حطي ميه بس خلاص، وشويه زيت على الوش كده يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم. هرفع معلقه سمنه، اللي عندك حطيه. انا بستخدم زيت ذره او زيت عباد، دي طبيعتي، يا الا سمنه بلدي. ما بحبش الايه الحاجات المعلبات، لكن اللي عندك حطيه وتستخدميه حطيه. وديكوريشن على الوش هخرط الطماطميه دي كده. خرط الطماطميه، وعندي فلفل رومي صغنطوطه قد كده اهي برضه هحطها هي كمان. يبقى انا كده خليت الوش اخضر واحمر وكده كمان. على كده بقى هعمل ايه، هدخلها بقى الفرن. اسخن من فوق او تسويها من فوق سيان، يا من فوق يا من الفرن حسب راحتك انت. بعد ما تستوي هنشويها تحت الشوايه دي تحمر وهتبقى على كده خلصت. ودلوقتي انا هحطها على النار من فوق على البوتاجاز عشان ما استهلكش غاز فيها، لان هي اصلا فراخ مستويه اوريدي، هي البطاطس بس هتستوي. احطها على البوتاجاز من فوق واوطي عليه واسيبها تاكل وتستوي مع نفسها، وبعدين اوريها لكم. هنا يا جماعه انا فتحت نار البوتاجاز العين الوسطانيه عشان تبقى ايه تتحمل البتاع الطاجن كله. انا هحطه غطي عليه غطا محكم واسيبها تستوي من فوق، ولما تستوي من فوق ممكن احمرها تحت الشوايه دقيقتين. ماشي، مع السلامه دلوقتي مؤقتا. وكده هي بعد ساعه الا ربع على البوتاجاز
بقت استوت كده، بسيب فيها صوص عشان خاطر بعد شويه البطاطس بتشرب كده. هطفي وهغرب بقى وقت الاكل. وجميله جدا وريحتها جميله، وان شاء الله تعملوها وتعجبكم. والى اللقاء.